في هذا الفيديو غادي نشوفوا الاستقبال ديال شبيبة القبائل للجيش الملكي، استقبال اللي كان رائع جدا وكيعبر على الكرم ديال الشعب الجزائري. وغادي نشوفوا الجمهور الجزائري واش قال على هذا الاستقبال والجمهور المغربي. المهم بلا ما نطول عليكم بزاف، تفرجوا في هذا الفيديو حتى النهاية. الشعب الغبي والجاهل تاعكم اللي راه يقول البعثة تاع الجيش الملكي ما تروحوش للجزائر تلعبوا، غادي تكون مؤامرة وغادي يحقروكم ومنا ومن هيه. حنا ماشي كيفكم، عندك الاستقبال كي داير بالورود، حنا نستقبلوا بالورود خوتي. مرحبا بكم خوتي في ارض الشهداء، مرحبا بكم. حنا اللي يجي عندنا ما نحقروش، نضيفوه ونكبروا به. هذه هي خوتي، ماشي كيفكم، ما ينحقرش عندنا هنا في الجزائر. هذه هي خوتي. و les supporters تاني تاع الجيش الملكي، مرحبا بكم، رواحوا ناصروا الفريق تاعكم. الدنيا هانيه والسما صافية خوتي، راكم في بلد لا يظلم عنده احد، surtout الضيف، حنا الضيف نكبروا به. هذه هي، ما عندناش هذيك العقلية تاع رانا حاقدين عليكم ومنا ومن هيه وغادي كي تجيو عندنا نحقروكم. لا، malgré حقرتونا وظلمتونا في بلادكم كرويا وجماهيريا وكل شيء، mais حنا نقول لكم مرحبا بكم، راكم في بلاد ما تنظلم ما تنحقر عندهم. السلام عليكم. عودنا بلادنا بلاد الرجال. الإدارة تاع شبيبة القبائل استقبلوا البعثة تاع الجيش الملكي المغربي، كما راكم تشوفوا استقبلناهم بالورود، وإن شاء الله تكون معاملة بالمثل برك، هذا ما كان. ومرحبا بكم، ما نقولكمش في بلادكم الثانية، mais مرحبا بكم وفوق أرضية الميدان، ما نحقروكم ما والو، ما كاش كولاسة معنا بإذن الله. لاعبين تاع شبيبة القبائل يربحوكم بالون وتروحوا لبلادكم، وان شاء الله بك ما تنحشناش كما الضربة تاع 2010. المنتخب المصري لعبوا لهنا في ملعب تشاكر، رحنا لهم تيراو علينا بالحجر اللاعبين تاع المنتخب الجزائري. خالد الموشيه بالدم، رفيق حليش، رفيق صيفي تانيك بالدم، ضربه هذيك ما كاش ننساها. على كل حال المصاروة خاوتنا، même المغاربة تانيك خاوتنا عند ربي سبحانه. انا انسان مانيش ندير في الفتنة، ان شاء الله بك تكون معاملة بالمثل، هذا ما شوف الاستقبال المتابع. بصح علاش راكم تخوفوا في les supporters تاع الجيش الملكي الاعلاميين؟ حنا والله ما فينا هذوك العيوب يا خو، حنا عباد رجال، حنا يعرفونا au monde entier بلي شعب مقود، بصح ماشي في بلادو، خارج بلادو. حنا كي يجي عندنا étranger بلادنا نكرموه ونضيفوه، ما نحقروه، parce que الحقار في بلادنا يتحقر، راك فاهم يا خو. حنا فينا الصفات كاع المقودين في الدنيا هادي، بصح موالينا واصلنا ما يخليناش الاصل ديالنا نحقروا واحد براني في بلادنا، ماشي من صفاتنا. وكي يحقرك وليد بلادنا عارف بلي les Algériens كاع راح يدوروا عليه، راك شايف هذاك 1%. بصح على برا صح، حنا ما بالك ما كاش شعب مقود في الدنيا وما يسكتش على حقه وما ينساش كيما حنا. بصح باش تجي لبلادنا ونحقروه هكذا وكيما راك t'imaginer والغول، ما فيناش دوك العفايس حبيبي، والله ما فينا. ومرحبا بكم في الجزائر والسلام عليكم. الملكي البارح كان في Alger والاستقبال كان على اعلى مستوى من les dirigeants تاع JSK. البارح كان استقبال بالورود، bravo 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 هكايا. au moins تبرد شوية الحالة يا بالعمي، بزاف بزاف بزاف، bravo bravo bravo. Les dirigeants تاع JSK اللي صراحة عجبوني البارح. معليش انا نوجه نداء لشبيبه القبائل اللي هو انا نقول لهم JSK بالكم الحاكم الرواندي هذا اذا شفتوا بالكم عندك معطيات. استنى يخليني نهضر. اذا شفتوا انتم التحكيم هذا. فيه كولاسه وكذا وظلم، انسحبوا كيما المنتخب السينيغالي. اثناء المباراة. اثناء المباراة دخلوا ال vestiaire، دخلوا ال vestiaire ومن بعد حتى تريقلا الحالة عاودوا خرجوا. لا، هذيك c'est une finale، ما تقدرش وليد، ت comparer finale تاع coupe. نهائي كاس. يا خويا انا تاني. المهم حتى لهنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. الا عجبك الفيديو خلي like وقلنا الاراء ديالك في les commentaires. تهلاو.